هبة جعفر، مين بتكون بالنسبة لفريد معتوق؟ في شوية أمور عم تنفضح قدامها وأنا كتير خايفة عليها. جاوب. المخبى انفضح بلحظة. مروة اسمعيني شوي. رجعتني لتحت الصفر، بس على حساب ثقة مين؟ أنا رح بعت أشرف وائل على نفس المحل ومنصفي وائل. خايف أشرف؟ بدي آخذ إذن الحكيم لشوف ستي. الحقيقة الكاملة وين؟ ومع مين؟ لغز الأقوياء، من الأحد للثلاثاء بعد الأخبار على LBCI.